فأشهر وأصح حديث في البيعة رواه عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه. هذه الجملة اللي هي وأن نقول بالحق حيثما كنا لا نخاف في الله لومة لائم، هذه الجملة كونه أخذها بيعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، مع أن هل هي خاصة بعبادة، يعني هل هي خاصة ببيعهم، ولا هي أمر شرعي عام أن يقال بالحق حيثما كان الإنسان لا يخاف في الله لومة لائم؟ أمر شرعي عام. لكن لما كانت صورته صورة بيعة مع عبادة، كان لها في شأن عبادة، كان لها في نفس عبادة شأن خاص، فكان لها شأن خاص. واضح؟ وهكذا من بايعهم الرسول صلى الله عليه وسلم على أشياء وإن كان مأمورا بها في الأمر الشرعي العام، إلا أنه لما يأتي بها النبي صلى الله عليه وسلم على صيغة بيعة فإنه يكون لها شأن خاص في نفس من بايع على هذا الأمر. ولذلك بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن لا نسأل الناس شيئا. هذا عوف بن مالك قال رأيت القوم هؤلاء الذين بايعوا يسقط صوت أحدهم فلا يسأل أحدا أن يعيد إليه الصوت. تمام؟ لأجل ذلك، لأجل هذه البيعة وهذه الجملة في البيعة، وجدنا عبادة بن الصامت أحد أشهر الأقوياء في قول كلمة الحق وفي إنكار المنكر، ولا يبالي من الذي أمامه في هذه القضية. ومن هنا حصلت لهم بعض المواقف مع الأمراء. طبعا احنا بنقول الأمراء في ذلك الوقت احنا نتكلم عن صحابة، يعني القمة. ومع ذلك كان عبادة بن الصامت ينكر بعض ما يراه من ما يخالف الأمر النبوي أو الهدي النبوي. جيد؟ طيب، من الذي روى بيعة النبي صلى الله عليه وسلم؟ نأتي لفائدة مهمة وخطيرة جدا. من الذي روى بيعة النبي صلى الله عليه وسلم على أن لا ينازع الأمر أهله وعلى السمع والطاعة؟ هنا السمع والطاعة المقصود بها للأمراء. من الذي روى هذه البيعة؟ عبادة بن الصامت. جيد؟ ومن الذي روى البيعة على أن نقول بالحق حيثما كنا لا نخاف في الله لومة لائم؟ طيب، الآن عبادة بن الصامت كيف طبق هذا الأمر؟ هل مقتضى بيعة السمع والطاعة هو عدم إنكار المنكر على الأمراء والحكام لأنه هو اللي هو بايع النبي صلى الله عليه وسلم عليها، أو هو لم يفهم من السمع والطاعة السكوت على المنكر، بل الإنكار، بل حتى الإنكار العلني؟ احنا نقول يا جماعة التطبيق العملي لعبادة بن الصامت يقول أنه مع كونه روى أحاديث السمع والطاعة والبيع عليها، إلا أنه قام بالإنكار العلني على بعض الأمراء الكبار في ذلك الزمن، وهو لا يرى أن هذا يتناقض مع السمع والطاعة. واضح الفكرة؟ احنا نتكلم مع كونهم صحابة، مع كون الأمراء صحابة. وين هذا الموقف صار هذا الموقف مع معاوية رضي الله تعالى عنه. معاوية كان أمير بلاد الشام، جيد، المكلف من الخليفة عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. فصار أنه في واحدة من الغزوات، خلنا أذكر لكم الرواية كما هي، أن عبادة بن الصامت الأنصاري النقيب صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا مع معاوية أرض الروم، فنظر إلى الناس وهم يتبايعون كسر الذهب بالدنانير. كان صار من الغنائم في بعض القطع الذهبية، فكانوا الناس يبيعوها بالدنانير الذهبية، أيضا دنانير ذهب، وكسر الفضة بالدراهم، والدراهم فضية، الدراهم من فضة. فكانوا يبيعون بعض الأشياء التي في الغنائم أو مما صار في نصيبهم أو قسمتهم، يبيعونها القطع الذهبية بدنانير ذهب والقطع الفضية بدراهم فضة. فقال يا أيها الناس إنكم تأكلون الربا. هذا عبادة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تبتاعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، لا زيادة بينهما ولا نظرة. تمام؟ يعني الآن كون هذه قطعة ترى ما يصير تبيعها كذا بدنانير والله 5 دنانير 7 دنانير، لا، ما دام ذهب وذهب لازم تكون وزنا بوزن، مثلا بمثل. وهذا طبعا حكم شرعي مستقر ومحكم، ويمكن يتهاون فيه بعض الناس أو يجهلونه اليوم. ممكن يبيع مثلا قطع ذهبية معينة ب يعني
فكرة طبعا اليوم لأجل العملات الورقية المشكلة تكون في التقابض وليس في التماثل، لأنه هي إذا كانت عملات ورقية في مقابل ذهب فلازم يصير في تقابض في التعامل اليوم، يصير عند الناس من ناحية التقابض. ما ندخل في المسألة كثير، لكن هنا بما أن ذهب بذهب فالإشكال في التماثل، في التماثل وليس في التقابض، في التماثل اللي هو التساوي. طيب أنكر عبادة الآن هذه القضية، تمام؟ فقال له معاوية، الآن معاوية هو الأمير العام: يا أبا الوليد، لا أرى الربا في هذا إلا ما كان من نظرة. يعني ما أرى الربا إنه إذا في تفاضل، وإنما الربا إذا في إيش؟ إذا في تأجيل، النظرة اللي هي النسية. فقال عبادة: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحدثني عن رأيك؟ لئن أخرجني الله لا أساكنك بأرض لك علي فيها إمرة. تمام؟ فلما قفل لحق بالمدينة، فقال له عمر: ما أقدمك يا أبا الوليد؟ عبادة أبو الوليد. فقص عليه القصة وما قال من مساكنته، فقال: ارجع يا أبا الوليد إلى أرضك، فقبح الله أرضا لست فيها وأمثالك. هذا مين اللي يقوله؟ عمر، عشان تعرفوا قيمة عبادة. قبح الله أرضا لست فيها أمثالك. وكتب إلى معاوية: لا إمرة لك عليه، لا إمرة لك عليه، واحمل الناس على ما قال فإنه هو الأمر، يعني هو الأمر الشرعي الصحيح. شاهد أنه هذه واحدة من المواقف اللي كان عبادة بن الصامت ينكر فيها على الأمير، هو أمير على بلاد الشام كلها، ينكر فيها إنكارا واضحا، وحتى بشيء فيه غلظة من القول ومن الكلام، ولا يرى أن هذا يتعارض مع شيء مما أخذه النبي صلى الله عليه وسلم عليه في بيعة بالسمع والطاعة، وأن لا ينازع الأمر أهله، وأن لا ينازع الأمر أهله. هذا، وأعيد التأكيد على أن الإمرة في تلك الوقت كانت إمرة تابعة للخلافة الراشدة، خلافة النبوة المزكاة بالنص الشرعي الذي فيه النص الشرعي الواضح على أن هذه خلافة النبوة وهؤلاء صحابة، ومع ذلك أنكر عليهم هذا الإنكار، أو أنكر على معاوية هذا الإنكار وبصوت عال وبأسلوب قوي، ولم يرى أحد من الناس ولا أحد من الصحابة ولا عمر بن الخطاب، عفوا هذا الآن في زمن عمر، نقول في زمن عمر لأنه حصل له موقف قريب في زمن عثمان، لأنه هذا الآن رجع في زمن عمر، فعمر قال لا أمرت لك عليه. حصل موقف ثاني أيضا مع معاوية لأنه هو رجع إلى الشام ثاني، أيضا حصل موقف ثاني مع معاوية رضي الله تعالى عنه من جهة عبادة، وأيضا بعد ذلك اشتكى إلى عثمان وأرسل عثمان. الشاهد أنه هو كان يرى أن كلمة الحق يجب أن تقال مع الجميع، أمراء، حكام، محكومين، وهذا من كبار الصحابة وفقهائهم، بل ممن بعثه عمر بن الخطاب ليعلم الناس الدين في بلاد الشام. جيد؟ لما تفهم هذا الفقه، هذا الآن إيش اسمه؟ هذا اسمه فقه السلف. هذا إيش اسمه الآن؟ هذا اسمه فقه السلف. لأنه من هم السلف؟ السلف ما تجيب لي واحد في القرن الرابع الهجري ولا الثالث الهجري وتقول لي، ولا السابع الهجري، ثالث أقصد من حيث السنوات يعني، تقول لي هؤلاء هم المعيار الأول والأوحد. لا، قبل ما تروح لأي معيار متأخر ترجع للصحابة، هم سادة السلف. جيد؟ الآن بعض من يقرر الفقه السلفي بين قوسين يرى أن من أركان الفقه السلفي الكبرى التي تميز الفقه السلفي عن غيره هي أنه ما يصير فيه إنكار منكر على المسؤولين والأمراء والحكام، وأنه ترى هذا يتعارض مع هدي السلف، وأنه يعني يجب كذا، وبعضهم يتوسع فيها. وبعضهم قبل فترة واحد طلع أنكر على واحد ينشر الفسق والفجور وعنده مسؤولية يعني في بلد من البلدان، فبعدين تراجع عن هذا الإنكار وقال لا، حتى من ولاه كذا لا يجوز الإنكار عليه، وتستمر السلسلة. وهذا الفقه الأعوج هو فقه غير معهود في الأمة، غير معهود في الأمة. وحتى بعض العبارات التي يمكن أن يتعلق بها، وليس هذا وقت النقاش التفصيلي، حتى بعض العبارات اللي يمكن أن يتعلق بها هي لا تدل على هذا المعنى وعلى هذا الفقه الأعوج الذي وصل إليه. هذا السلف بيننا وبينكم، عاد اللي ما يبغى يعتبر السلف كيف. طيب، هذه واحد من المواقف. احنا في سلسلة خير القرون ذكرنا مواقف. في قصة مسعود ذكرنا مسعود، تعرفوا جاء الأمر من الخليفة، عاد مو واحد من الأمراء، من الخليفة عثمان، بأنه
تحرق بقية، أو يعني لا يبقى في المصاحف إلا المصاحف التي كتبها عثمان. ابن مسعود اعترض وقال لأصحابه ولطلابه ولوا مصاحفكم، خبئوها وخذوها، خلوا عندكم لا تسلموها، فإنه من يغل يأتي ما غل يوم القيامة. يعني أنه تستون يوم القيامة بمصاحفكم. طب مين اللي أصدر الأمر بهذا؟ عثمان بن عفان الخليفة. ابن مسعود باجتهاده يرى أنه هذا الأمر خطأ، جيد، وأمام الناس وكذا وبشكل علني يقول غلوا مصاحفكم. واضح الفكرة؟ فهي القضية ليست بالتصور الذي يطرحه البعض في مثل هذا الزمن. فالقضية تحتاج إلى فقه وتحتاج إلى ضبط حتى ما يحرف الدين ويشوه فقه السلف. طيب، لم